السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم حبيت نشارك معكم الفطور ديالي. الفطور بسيط جدا، يحتوي على شوربة ديال القرعة الحمراء، ويحتوي كذلك على رغيفات على شكل محنشة بالطون، وكذلك على عصير الحامض والنعناع وسكنجبير طري. كنتمنى ان شاء الله تتابعوا معايا الفيديو للاخر باش تعرفوا على الشهوات اللي غادي نشارك معكم اليوم. وما تنساوش كذلك اللي ما مشتركش في القناه يشترك، اللي يعجبوا الفيديو يبارطاجي مع الاصدقاء والاحباب، وبقاو معايا للاخر وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله غندوز نوجد لا سوب ديالنا ديال القرعه الحمراء اللي كتجي في صراحه هائله. بالنسبه لهنا استعملت هنا القرعه الحمراء، نقيتها وغسلتها وقطعتها كمربعات. غنستعمل معها واحد قطعه ديال البراي او البورو، هنايا منسم ديال القزبر المعدنوس يعني القليل منه. كذلك عندي هنا فص ديال الثوم، عندي قليل من الابزار، وعندي كذلك الكوزه، الملح من طبيعه الحال، وعندي هنايا الكريم فريش باش غادي ندور لاصوب ديالنا ملي غادي نسالي، وعندي هنايا اللي هو اساسي كذلك مرق الدجاج باش غادي نمرقوا لاصوب، وعندي زيت الزيتون. اذا اول حاجه غادي نبدا بها، خديت هنايا طنجره ضعتها فوق النار. غادي نضيف زيت الزيتون باش غادي نشحر هذاك البراي او البورو، يعني خاصو يتشحر جيدا كما كتعرفوا. يعني لا سوب ضروري كنشحروا فيها اما البصله واما البورو باش كيعطي، يعني كيعطي واحد النسمه واحد النكهه لا سوب. كنخليوه حتى كيتشحر وكينزل جيدا. غادي نضيف ليه القليل من الملح، وغادي نحركو شويه باش يعني يتحمر متساوي ويتشحر متساوي. هنايا ناخذ واحد المعلقه خشبيه باش غادي نحرك. كما سبق وقلت لكم يعني المرق ضروري يكون اما ديال الدجاج اما ديال اللحم باش كيعطينا واحد النسمه في لاصوب. كما كنعرفوا القرعه يعني فيها الذوق محايد، يعني ضروري كنديروا فيها المنسم، المرق منسم. صافي غنخليو الكل كيتشحر وغادي ندوز باش غادي نكمل معكم التتمه. بعد ما تشحرنا البوارو ضفت ليه هذاك الفص ديال الثوم، وغادي نضيف كذلك هذيك الحزمه ديال القزبر والمعدنوس كما قلت لكم القليل منها باش كتبقى محافظه لنا القرعه على داك اللون البرتقالي ديالها اللي كيعطي لاصوب ديالنا جماليه. غادي نضيف كذلك الابزار، ونضيف كذلك القرعه. غادي نخلي كلشي كيتشحر مع بعضو. غادي صافي هنا غادي نخلي جميع العناصر كيتشحروا جيدا، جميع المكونات. غادي نستمر في التحريك ديالهم حتى كيتشحروا جيدا. في هذه المرحله غادي ندوز باش غادي نمرق المرق ديال الدجاج اللي سبق لي وحضرته. بالنسبه يعني المرق غادي نديرو النصف ديال الطنجره، يعني نقدو على حد ديال على الحد ديال القرعه، لان القرعه ما كتحتاجش الماء بزاف يعني باش طيب. كما كنعرفوا هي دغيا كطيب القرعه، خصوصا انه بغينا لاصوب ديالنا تجينا على شكل فولوتي. من بعد ما طبنا لاصوب غادي ندوز هنايا باش غادي نطحنها. هي ساخنه، غادي نطحنها هكذا كما كتشوفوا. يعني المرق جا هو هذا كافي باش كتجينا واحد لاصوب هكذا عاقده، كما قلت لكم شكل الفولوتي ديال القرعه. كتجي رائعه الصراحه القرعه، وصحيه في نفس الوقت. يعني القرعه كنعرفوا الفوائد ديالها. دابا غادي نحك القليل من الكوزه كما شفتوا يعني حتى الاخير باش كتبقى النسمه ديالها في لاصوب.
وكتنسمها يعني بشكل رائع. الكوزة كتواتى جيدا مع القرعة الحمراء، كتجي رائعة كما قلت لكم القليل منها. وكمرحلة أخيرة وهي المرحلة اللي غادي ندور فيها لاصوب ديالنا هكا بالكريم فريش، اللي كنت طلقته بالقليل من الماء باش كيجي القوام ديالو متساوي كما كتشوفوا. يعني كنشوف القوام ديالها واش هو هذاك. صافي كنحبس انني نزيد ليها الكريم فريش، يعني تدويره عاديه بحال اللي كندوروا الحريره بالدقيق. كنخليها فوق النار على نار هادئه يعني لبضع دقائق، عاد كنطفي عليها. دابا غادي ندوز نصاوب الرغيفات ديالي. درت هنايا القليل من الفينو، يعني جهد زلافه صغيره مع كوب كاس العنبه ديال الدقيق الابيض. غنستعمل معها الملح، القليل من الملح. نستعمل كذلك غندير ملعقه صغيره ديال المايزينا، وغادي نجمعها بالماء الدافئ من طبيعه الحال. غادي نعجن العجين ديالي حتى كتجمع ليا، غنخليها ترتاح قليلا. من بعد غادي نشكلها كويرات ونخليهم يرتاحوا. غادي ندوز باش غادي نوجد الحشوه اللي غادي ندير في هاد الرغيفات ديالي. وبالنسبه للحشوه غادي نستعمل الحشوه ديال الطون. غادي ندير فيها هنايا البصله، جوج بصلات متوسطين اللي كنت هنايا شحرتهم، يعني جاو هكا اللون ديالهم مذهب. غادي نوضعهم هنايا في الاناء، شحرتهم بطبيعه الحال في قليل من زيت الزيتون حتى كيولي اللون ديالهم ذهبي. غادي نضيف هنايا حبه ديال الفلفل الاحمر من بعد ما شويتها ونقيتها. يعني انايا كنفضل ندير الفلفله مشويه، كتجي الطعم ديالها جيد مع هاد الحشوه، يعني كيجي فيه ديك المذاق ديال التفحم. هنايا درت زيت الزيتون مقطع، زيتون مقطع صغير. غادي نضيف كذلك واحد البواطه ديال الطون. انا هنايا الطون استعملت الطون ديال الزيت على حسب الكميه ديال العجين. انا استعملت هنايا يعني جوج ديال لي بواط ديال الطون. غادي نضيفهم كذلك على الحشوه. وبالنسبه للتوابل انا ما استعملت هنايا حتى شي توابل، كان سبق ليا وشحرت البصله مع القليل من الابزار والملح، يعني كيكون كافي. عندنا الطون مالح، يعني ما كنحتاجش ندير الملح وما كنحتاجش ندير التوابل، لان كلشي المكونات يعني فيهم المذاقات ديالهم. كنفضل يعني نبقاو كل حاجه تبقى في المذاق ديالها. غادي نضيف العلبه الثانيه ديال الطون، وغادي نخلط الحشوه جيدا ونخليها جانبا. وغندوز باش غادي ان شاء الله بالنسبه لنا الزيتون الاسود انا نخليه للتزيين فقط. كما قلت لكم غادي نخلط الحشوه جيدا نخليها جانبا، وغادي ندوز باش نجيب الكويرات ديال البسمه من بعد ما كانوا ارتاحوا، باش غادي نبدا نصاوب ان شاء الله الرغيفات ديالي. كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. انا خديت في طاوله العمل رشيتها بالقليل من الزيت. انا غنستعمل هنا غير الزيت فقط. اني خديت واحد الكويره من بعد ما ارتاحت غنسرحها جيدا يعني من جميع الجوانب. كما كتشوفوا المسمن يعني كيجي جد رطب من بعد ما ارتاح يعني وتدلك، يعني كيجي لنا ساهل باش غادي نسرحوه. كنسرحها جيدا من جميع الجوانب كما قلت لكم، من الوسط كذلك كتجي متساويه يعني شكل دائري. كنمرر على شويه قليل من الزيت، كنجيب القليل من الحشوه كنمررها على العجين كامل من الجوانب ومن الوسط باش كتجي يعني متساويه لينا في الرغيفه. يعني حتى هاد الحشوه كتجي خفيفه وكتجي فيها يعني المذاق. ملي كتاكلي ديك الرغيفات كتحسي بكل ما كل حاجه كل مكون وفيه المذاق ديالو، بالخصوص الفلفله يعني مشويه كتجي هائله في المذاق مع الطون. صافي هنايا غادي نلوي بهذا الشكل كما كتشوفوا على شكل سيجار. كنبقى غادا وكنلوي وكان في اتجاه الامام كنلوي بحال هكا
يعني ضروري ما كيكون يعني طاولة العمل مدهونة بالزيت باش ما كتلقاوش صعوبة في الطويان. كنطوي على هذا الشكل يعني إلى الأمام بكل سهولة، يعني طريقة بسيطة. وكنحاول نجيب هذاك يعني العجين اللي بقى ليا من الفوق نرجعو هكذا باش كنسد هذاك السيجار ديالي هكا بهذا الشكل عادي، وكنحاول ندورها على شكل حلزون. كندورها وكنجرب القليل، يعني كندورها وكنجر شويه حتى كتجي شكلها دائري حلزوني. وبالنسبه لهذاك الطرف اللي كيبقى لنا في الاخير كنحاول نديرو من التحت باش كيبقى لنا مثبت، كتبقى الرغيفه مثبته. كنثبتو من التحت بحال هكا وكتجي الرغيفه على هذا الشكل، يعني جد سهله وبسيطه. غادي نخليها باش ضعتها في الطاوه باش غادي ندخلها للفران درجه حراره 170 180. وقبل ما غادي ندخلها للفران ضروري ما غادي ندهنها بالقليل من البيض مع مع النسكافيه القليل والحليب باش كيجي اللون ديالها مذهب ومحمر. صافي غنخليها حتى كطيب، غتشوفوا معايا ان شاء الله ملي غادي يطيب كيفاش غادي يكون. ودابا خرجت الرغيفات ديالي من الفران كما كتشوفوا جاو رطبين، يعني طالعه منهم حتى الرائحه شهيه جدا، يعني كتشهي فيهم واحد الرائحه غزاله. كما كتشوفوا العجين ديالهم جا رطب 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 رطب، يعني شهوه منهم صراحه. ودابا غندوز باش نصاوب معكم العصير المنعش، يعني العصير الحامض. درت هنايا جوج حامضات مقطعين. هنايا كذلك عندي اوراق النعناع، انا استعملت 10 ورقات ديال النعناع، يعني ما كنكثروش. عندي واحد الطرف ديال الزنجبيل طري، ملعقه ثاني كبيره ديال السكر الخشن او السكر سنيده. بالنسبه للماء انا استعملت هنا الماء المثلج، يعني لازم يكون بارد جدا. او تقدروا تستعملوا كذلك قطع ديال الثلج. هنايا في طحانه كهربائيه غادي نوضع فيها الحامض اللي كنت قشرته وقطعته مربعات. نضيف كذلك يعني 10 اوراق ديال النعناع. حنا ما كنكثروش النعناع، انا كنعرفو كيتاكسد ويعني كيطلق لنا حتى المروره، يعني خصنا نديرو القليل منه باش كتجينا غير تنسيمه. انا درت هنايا لتر ديال الماء. غادي نضيف الزنجبيل الطري قطعته هكذا بالموس، ملعقتين ديال السنيده، وغنضيف الماء وغنطحن الكل يعني حتى كنحصل على عصير اخضر يعني منعش وصحي في نفس الوقت. من بعد ما طحنته غادي ندوز باش غادي نصفيه في الصفايه. ضروري خنصفيو، يعني كيبقاو ديك الاوراق ديال النعناع وكيبقاو ديك يعني البقايا ديال الحامض. كندوز نصفيها هكذا في الصفايه قبل ما كنقدمو، يعني كيكون بارد جدا. يستحسن هو يتصايب في اللحظه الاخيره لان قلت لكم يعني النعناع كيتاكسد. وهذه هي مائدة الإفطار ديالي المتواضعة، يعني شاركتها معكم اليوم. يعني لاصوب جات هكذا من بعد ما يعني زينتها باللوز مهرمش مقلي، كتجي رائعة معاه. هنايا الرغيفات ديالي من بعد ما خرجوا من الفران كيجيو تما رائعين صراحة. شوف اللون اللي خداو مذهب، يعني خداو لون ذهبي. هنا بالنسبة للعصير كيجي كذلك منعش وصحي في نفس الوقت وكيهضم لنا، كيساعد في عملية الهضم. مائدة الإفطار هي هذه، يعني بالمكون بالشهيوات اللي درت معكم واللي شاركت معكم في الفيديو. بالنسبة لاصوب يعني كان صراحة نجربوها كتجي جد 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 رائعة، خصوصا ما كتضيف لها يعني اللوز مهرمش مقلي كيجي رائع صراحة. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم. وكنتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديوهات قادمة، وكنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.